يخلق من الشبه 40 إلا شوية. الفنان راغب علامة بالنسخة العراقية من أربيل، حيث ظهر شخص يدعى خالد دوشمشي على منصات التواصل وهو ينشر فيديوهات يقلد فيها راغب علامة بشكله وحركاته للفت الانتباه، وهو يدرك ذلك ونجح في الوصول إلى عشرات الآلاف من المتابعين بعد انتشار مقاطع فيديو له يظهر فيها الشبه الكبير بينه وبين راغب بس بدون علامة، لأنه إذا تركز زين راح تعرف أكو بعض الفروقات، ولكن إن لم تنتبه جيدا سيتهيأ لك أن شبيه راغب هو راغب دوشمشي وليس خالد علامة الذي يحاول أن يقلد راغب دوشمشي. راغب دوشمشي خالد علامة، معقول هل قد يتشابهون؟ خليك وضلك حدي مع غيرك لا ما فيك